سؤال تردي عليه. ماشي. اوكي، موضوع بسيط وسهل. أوكي. بس انت شغالي دماغك شويه. انت دلوقتي عندك كام سنه؟ 28. حلو، انت عندك 28 سنه. لو انت بقى اتولدتي من 15 سنه، يبقى عندك كام سنه دلوقتي؟ لو انا اتولدت من 15 سنه، ينفع استخدم كالكوليتر؟ اتفضلي. 13. غلط صح؟ اكيد مش بالسهوله دي. اكيد مش بالسهوله دي. يا بابا بتعمل كده ليه؟ ركزي بابا. ابوها بيلطم بره مش مصدق. كان نفسه ابقى اذكى من كده. بصي يا حبيبتي ركزي معايا. ممكن ثانيه اسالك؟ انت دلوقتي عندك 28 سنه. اصل انت لما بتحط لي اون سبوت كده ما ببقاش مش مشكله مركزه زي ما اكون اللي هو عادي. يعني انت لو كلمتني عادي انا هفهم، بس فكري انت كويس. عشان تقعد تحسسني الموضوع كبير. فكري، الموضوع مش كبير. انا قلت لك قبل ما ابدا ايه الموضوع مش مستاهل. انا قلت ده في الاول. انت عندك 28 سنه دلوقتي. لو انت بقى اتولدتي من 15 سنه، يبقى عندك كام سنه دلوقتي؟ ثانيه 3 سنين. فكري 5 ثواني بس. فكري 5 ثواني يا حبيبتي. بصي، انت اتولدتي من 15 سنه. اتولدتي ايه ده؟ ثانيه، ها؟ انا اتولدت من 15 سنه. ايوه، يبقى عندك كام سنه؟ 15 سنه. ايه جدع، هي دي.